هل كنت تعلم أن النملة إذا عطست تفقد وعيها؟ وأن الأسد يخاف من زوجته؟ وأن الذئب لا يتزوج إذا ماتت زوجته؟ وأن الأخطبوط دمه أزرق؟ وأن الكنغر لا يشرب الماء؟ وأن الأسد يصوم مثل البشر؟ وأن الديك يرى الملائكة؟ وأن الذئب لا يأكل الجيفة؟ وأن السلحفاة أطول الكائنات عمراً؟ وأن الحلزون ينام 3 سنين؟ وأن الثعلب يخون أصدقاءه؟ وأن الحوت الأزرق أكبر حيوان؟ وأن السمك ينام وعيناه مفتوحتان؟ وأن القرش لا يتوقف عن الحركة؟ وأن الفراشة لها 1100 عين؟ وأن ذكر الكوال له عضوان ذكريان؟